السلام عليكم ورحمة الله. تلاميذ المستوى جذع مشترك لي ترون كومان. أنا باقي معكم دابا في لي دومين دو ديفينيسيون. هذه لا بارتي نيميرو 5 دابا، الفيديو نيميرو 5 في لي دومين دو ديفينيسيون. كنحاول بقدر الإمكان على أن الفيديو ما يفوتش 10 12 13 إلا فات 15 دقيقة، المهم باش التلاميذ ما يملوش وتمشي الأمور ببساطة. واخا نكملوا إن شاء الله. كنا درنا الفقرة اللي فاتت، الفقرة رقم 4 ديجا درنا فيها لي دومين دو ديفينيسيون ديال لي فونكسيون اللي فيهم الغاسين والدينوميناتور لتحت. ها هما هادو. دونك درنا هادي هايا. دابا ان شاء الله غادي نديرو هاد الفقره ديال هاد المثال هذا، ولكن قبل ما ندير هادي كنعاود ناخذ مثال ديال الفقره اللي دازت، مثال واحد عاد باش كندوز لهادي. دونك انا ملي كيكون عندي الغاسين لتحت وكتكون عندي الدينوميناتور ها هو لتحت، كنجي كندير داكشي اللي كاين تحت الغاسين اللي كاين في الدينوميناتور خصو يكون سوبيريور ستريكتومون زيرو. دونك هنا لاحظوا معايا، هنا كاين واحد البياج بسيط. ها هي دي دو اف ايكال، دونك كنجي هنا كندير اكس ابارتيان دو لونسومبل ار تيل كو. هادشي خصو يوجي، الهدف ديالنا دابا هو ان هادشي خصو يولي يجيكم ببساطه، كلشي يكون بسيط، حتى حاجه ما تبقى تجيكم صعيبه ان شاء الله. دونك حنا قلنا على ان الدينوميناتور اللي هو اكس او كاري موان اكس بلس 3 خاصها تكون سوبيريور ستريكتومون ا زيرو، سي سا. لاحظوا معايا هنا راه كنرجعوا للباسي دابا. حتى شوف هنايا هادي عندي ان ايكواسيون دوزيام دوغري. دونك شفتي دابا الدروس كيفاش مرتبطه، شتي المات كيفاش مرتبط مع بعضياتهم. دونك هادي عندها علاقه بالدرس ديال لي زيكواسيون اي لي زينيكواسيون دوزيام دوغري. هادي غادي نديرو ليها الدلتا، خصنا نحلو هاد المتراجحه نديرو ليها الدلتا. شحال عندي الا كتساوي الا ايكالا 1، ياك الا هو العدد اللي مضروب في الاكس او كاري، البي ايكالا موان 1 ها هو البي اللي مضروب في الاكس، سي ايكالا 3 الله يجازيكم بخير ديما العدد كناخدو بلو سين ديالو. دونك ا بي اس سي اون دلتا ايكال، هادي في القاعده كنديرو بي لو تو او كاري، وانا كنركز على هاد لو تو او كاري، لو تو او كاري باش ما يكونش الغلط، باش نتفاداو الاغلاط نهائيا. موان 4 فوا ا فوا سي. هادي راه قاعده دابا خصها تحفظ، هادي راه خصها تحفظ صافي. كتبقى هاد الكاطا ديال القاعده. دونك ملي غادي نحسبها غادي نلقى البي موان زان، دونك هاهي شتيها موان زان و تو او كاري، موان 4 فوا 1 فوا 3 فوا سي ايكال موان زان و تو او كاري هي 1 moins 12. Donc le résultat devrait être moins 11. Ah, tiens. Donc moins 11 inférieur à 0. Si delta inférieur strictement à 0, alors, les solutions. Donc l'équation n'admet aucune solution. ما عندي حتى شي حل. C'est clair. ما كاين حتى شي حل نهائيا. دونك ما كاينش حل، غنمشي مباشرة غادي ندير الطابلو تسين. شوف الطابلو تسين كيفاش كيكون داير. دونك في هاد الحاله هادي ديال الطابلو تسين موان لانفيني بلس لانفيني اكس، غادي نكتب هادشي. انا غادي نكتب لي ليكواسيون اللي عندي، ها هي اكس او كاري موان اكس بلس 3. نورمالمون هاد اكس او كاري موان اكس بلس 3 واش غادي تانويلا؟ ما يكونش عندي كاع زيرو هنا نهائيا. شا علاش؟ حقاش عندي دلتا انفيريور ا زيرو. دابا انا راه كنشرح لكم الدرس ديال لي زيكواسيون. بويسكو دلتا انفيريور ا زيرو، دونك راه اس ايتيغال لونسومبل فيد. ما عندي حتى حل هنا، ما عندي حتى حل هنا. بالنسبه للمعادله ليكواسيون عندي اس ايتيغال لونسومبل فيد، مجموعه فارغه، يعني ما كاينش حلول، يعني هذه عمرها كتساوي زيرو. دونك هنا كنديروا لو سين دو ا، لو سين دو ا، لو سين دو ا، لو سين دو ا. شنو هو لو سين دو ا؟ ها الا عندي انا هنا هي واحد، دونك هنا نديرو بلس. دونك لاحظوا معايا مزيان، حنا بغينا هذه تكون سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. وفين كتبان لكم سوبيريور ستريكتومون؟ اشنا هي سوبيريور ستريكتومون زيرو؟ يعني خص تكون عندي الاشاره بوزيتيف، لو سين خصها تكون بوزيتيف. فين كتبان لكم لو سين بوزيتيف؟ هنا كتبان لينا من موان لانفيني بلس لانفيني. دونك راه دي دو اف ديال هاد لا فونكسيون راه تكون هي ار كامله ار دو موان لانفيني جوسكا بلس لانفيني. شتي دابا هادو هما لي بياج اللي كيطيحوا فيهم الاغلاط التلاميذ. ها هي واخا عندي واخا عندي فونكسيون وماشي سو فورم ديال بولينوم وفيها المقام وفيها الغاسين، ومع ذلك عطاتني دي دو اف ايكالا ار. دونك ولات عندي الدومين دو ديفينيسيون ديالها بحال الدومين دو ديفينيسيون ديال لا فونكسيون بولينوم. سي كلير.
نعاود لكم دغيا عافاكم. هذه خصها تكون اكبر قطعا من صفر. كنديروا لها الدلتا، لقينا الدلتا انفيغور ا زيرو، دونك ما كاينه حتى شي سوليسيون، ما عندي حتى شي حل. اذا هذه عمرها تساوي ليا زيرو، عمرها غادي تساوي زيرو، يعني عمرها تانولي هنا. دونك لا فالور انولاتريس il n'existe pas، ما كايناش. دونك هنا كنديروا غير لو سين دو ا. شكون هي لو سين دو ا؟ ها ا عندي بوزيتيف، دونك هنا غندير لو سين دو ا بلس. حنا بغينا هادي تكون سوبيريور ا زيرو. فين كتبان لينا سوبيريور ا زيرو؟ فين؟ هي راه من هنا حتى لهنا، هي حقاش عندي لو سين بلس، دونك هي ار. سي كلير. دابا غادي نمشي للفقره الخامسه، المثال الثالث. نورمالمون عندي الغاسين الفوق والتحت. فين هي هنا؟ قولوا لي ماشي هادي ماشي هادي ماشي هادي ماشي هادي، ها هي شا. دونك هادي اش كندير؟ خاص يكون عندي داكشي اللي الفوق سوبيريور او ايغال ا زيرو. اي ما نساوش اي راه غنديرو فيها الانترسيكسيون بالنسبه لي زانترفال. اي كيو دو اكس سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. دونك هنا غادي ندير دي دو اف ايغال. Donc x appartient de l'ensemble R tel que. ردوا معايا البال مزيان عافاكم. tel que خاص x plus 1 تكون supérieur ou égal à 0 et ركزوا معايا مزيان على a و جوج الحوايج. دابا انا كنقول لا فونكسيون خاص هادي تكون اكبر من او تساوي 0 وهادي تكون اكبر قطعا من 0. et x moins 2 supérieur strictement à 0. واعتذر على رداءة الصورة، اعتذر. دونك هنا égal. هيا كندير x appartient de l'ensemble R tel que. هنا خصها تكون عندي x supérieur ou égal à moins 1 et x supérieur à 2. شتي strictement هنا ولاو عندي جوج ديال لي زانترفال، عندي هذا وعندي هذا تا هو. دونك انا كيفاش غادي نلقى دابا دي دو اف؟ اش غادي ندير؟ غادي ناخذ لا دغوات غرادوي، لا دغوات نيميريك، ها زيرو ها موال انفيني ها بلوس انفيني. غادي نمشي نرسم هاد الانترفال اللي بالاحمر هو الاول، يعني الاعداد اللي كبر من ناقص واحد. فين هي موانزه؟ موانزه تقريبا جات هنا. فين هما الاعداد اللي كبر من ناقص واحد؟ ها هما. شتي؟ وهادي راه داخله حقاش كاينه او ايغال. ونمشي ناخذ اللي بالزرق باردون اللي بالخضر. ها هي دونك سي لوفير 2. فين هي 2؟ ها هي 2. بغينا الاعداد اللي كبر قطعا من جوج. فين هما الاعداد اللي كبر قطعا من جوج؟ غادي يكونوا هما هادو اللي كاينين هنا، ها هما. ولكن 2 راه ما كايناش، راه 2 خارجه. سي كلير. دونك فين هي البلاصه اللي كيتقاطعوا فيها لي دو كولور؟ فين هي؟ ماشي هادي ماشي هادي، ها هي. دونك هنا غادي تكون عندي دابا دي دو اف سي لانترسيكسيون اونتر لي دو انترفال، بروميير انترفال اي دوزيام انترفال. دونك غادي تكون عندي من 2 جوسكا بلوس لانفيني. ها هي دي دو اف حقاش فيها جوج، يعني الحاجه اللي كيتشاركوا فيها اللي كيتقاطعوا فيها لانترسيكسيون ديالهم بجوج، هادي وهادي. نفس الشيء هنا. ردوا معايا البال عافاكم. دي دو اف ايغال donc x appartient de l'ensemble R tel que. الله يحفظكم، ردوا معايا البال مزيان. هنا ديما ملي يعطيكم شي استاذ شي فونكسيون بحال هذا الشكل كنرجع للطابلو ديالي وكنشوف بحالاش قولوا لي ها هي ياك هي هذه. دونك انا شنو كندير؟ خاصها تكون عندي داكشي اللي بالحمر ها هو الفوق يكون سوبيريور ايغال ا زيرو، والثانيه تكون سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. دونك فين هي الفوق اللي بالحمر؟ راه هو هذا اللي كاين هنا، ها اللي بالخضر. دونك هنا غادي نقول لي على ان خاص يكون x au carré plus 1 supérieur ou égal à 0 et خاصها تكون عندي x au carré moins x plus 3 خاصها تكون supérieur strictement à 0. شو واحد الملاحظه هنا الله يجزيكم بخير، هادي واش حنا في الرياضيات واش محتاجين نقولوا على ان خاصها تكون x au carré plus 1 supérieur égal à 0؟ هادي راه باينه باغ ديفو راه supérieur à 0، راه باينه باغ ديفو. يعني هذه ما كاينلاش نبقى نطول فيها، يعني هذه راه كامله هي ار، ما كاينلاش نبقى نخربق فيها. علاش؟ مع ديجا راه اي عدد او كاري ونزيدوا عليه الواحد راه ديما غادي يكون اكبر من صفر.
غير انا كنكتبها هنا على اساس داكشي اللي خصو يكون، ولكن في التخراج راه هي ار. راه كيلكو سوا اكس ابارتيان دو لونسومبل ار اون اكس او كاري بلس 1 سوبيريور ا 0. دونك راه باغ ديفو. وهادي حتى هي خصنا نديرو لها سو فورم ديال دلتا. لاحظوا معايا مزيان، هادي اللي عطيت انا هنا راه نفسها اللي كاينه هنا، ها هي، غير باش ما نعاودش نخرج ثاني. شتيها؟ دونك هنا ديجا لقينا على ان دلتا est égal à moins 11 و moins 11 راه inférieur à 0. دونك غادي ندير طابلو د سين. ها الطابلو د سين، واخا غادي نعاود نديرها هنا moins l'infini plus l'infini. هنا عندي x au carré moins x plus 3. دونك هادي راه ما كتانولاش، راه نهائيا هادي راه عمرها تانولا، هادي عمرها تساوي 0. يلا بقات حتى 10 سنين وانت تعوض ليا بالاعداد. هنا خذ اي عدد من لونسومبل ار، كندوي على ار، اي عدد من لونسومبل ار كيف ما بغا يكون عوضو هنا، عمر هذه غادي تساوي لك 0 هنا نهائيا. وهنا كنديروا لو سين دو ا. شتي هاد بلوس هذه اللي كاينه هنا، هذه اللي كاينه هنا راها لو سين دو ا. شكون هو الار؟ هو العدد اللي مضروب في اكس او كاري. دونك حنا بغيناها تكون سوبيريور ستريكتومون 0. فين كاينه سوبيريور ستريكتومون 0؟ في ار. ها هي ار كامله. لاحظوا معايا دابا ار انتر ار. دونك راه دي دو اف ايغال، باردون جو ميكسكوز الورقه عاوجه شويه. دونك دي دو اف ايت ايغال، شوفوا معايا ار انتر ار عندي 2 اي جوج. دونك راه هي ار. شو دابا كيفاش؟ يعني واخا عندي فونكسيون، واخا عندي فونكسيون فيها لي غاسين والدينوميناتور، ومع ذلك عطاتني ار، عطاتني نفس الدومين دو ديفينيسيون اللي كيكون في البولينوم. ها هي ار. يعني بغا يقول لك دابا دونك لا كارت ناسيونال ديال هاد لا فونكسيون كامله راه هي الار كامله. خذ اي عدد من ار وعوضو هنا وعوضو هنا، ديما غادي يجيك داكشي كبر من 0 سوبير ستريكتومون 0، وعمرو غادي يساوي لك 0 هنا نهائيا، عمرو يساوي لك 0 كيلكو سوا يكون كيف ما بغا يكون. داير خذ اي عدد، ناخذ مثلا باغ اكزومبل موان 5. ها انت موان 5 لو تو او كاري هي 25، 25 بلس 6 هي 26. دونك racine 26 il existe. 5 لو تو او كاري قلنا موان 5 ياك، موان 5 لو تو او كاري هي 25، 25 موان 5 هي 20، 20 بلس 3 دونك ça donne 23 و racine 23 كاين. خذ اي عدد، خذ اللي بغيتي. دونك الدومين دو ديفينيسيون هي ار. سي كلير. نتمنى يا ربي تكون الصوره واضحه، وما تنساوش لي كومونتير ديالكم، الملاحظات، شي واحد خاصه شي حاجه يسول عليها. والله يجازيكم بخير. في القناه حاولوا ديروا ابوني، اي فيديو فهمتوه ما فيها باس ديروا جيم، وركوا على الجرس باش يبقاو يجيكم الفيديوهات مزيان، وصيفطوا الاصدقاء ديالكم كاملين هاد لاشين، صيفطوا الاصدقاء ديالكم كاملين. الله يجازيكم بخير باش يداركوا حتى هما الفرصه دابا اللي باقي ما فهمش لي فونكسيون مزيان يفهمهم، وان شاء الله يكون خير. الله يوفقكم والله ييسر الامور. ان شاء الله سندوز الفقره الاخرى.